سلام بنات، فيديو جديد، نهار جديد، غنشارك معكم الببوش. شكون اللي كيعجبو الببوش؟ هنا كنا جبنا الببوش وغسلناه، تحيدنا منه داك، عطيناه الدقيق تاكله، خرج داك الزبل ديالو. ودابا غادي نطيبوه. هنا في الاقامة درت معلقه ديال راس الحانوت ومعلقة ديال السكينجبير ومعلقة ديال البزار ودواور تاع الحامض. انا بقى فيا مسكين الببوش، ولكن كيجي واعر كتشبعوش منه. وهنا معلقه كبيرة ديال خرجلان، وهنا امي وشوية الزعتر، ونسيت ما درتش الثومه الاخر. امي هنا كبت غتكب الماء، انا ما نقدرش نكبو عليه بقى فيا. وهنا امي كبت الماء سخون، مسكين هذاك الببوش بقى يدير، ولكن كيجي واعر.